في هذا الجو الطبيعي الجميل جدا. هبطت علينا شوية الشتاء. نقول لكم السلام عليكم، تحياتي لكم جميعا. الزول حما الزول الزول في اللون لأصدقاء القناة المتابعين الكرام، إلى مني إليكم. اليوم جبتكم واحد الفيديو جميل جدا، في كل حاجة مقتطفات يعني ديال اليوم، يعني روتين يومي فيه يعني بزاف مقتطفات ديال اليوم. هذا الجو الطبيعي ما شاء الله منعش منعش. وكما قلت لكم والفوا روحتكم تنوضوا صباح بكري في البكوري بركة، كما والفت معكم في كل فيديو نقول لكم تبكروا على شغلاتكم. رحت عند البيض، عند الدجاجات ديالي، عندي 3 بيضات فيهم البركة. جبت البيض الطبيعي يعني كما نقولوا ما شاء الله الغني عن التعريف، الغني يعني تاكلي بيضة تحسي روحك ما شاء الله. اذا عندك هكاك ديري هذا النوع ديال البيض. وقضيت للعيد، جيت للدار قضيت للعيد. نقول لكم هذا يعني قضية قديم ماشي قضية جديد، هذا كما نقولوا بيت الخزين. يعني واش ينفع بيت الخزين؟ كل حاجة نخرج نشري في supérette هكا، نشري نقضي، نزيد الحاجة هكا promotion، يديروا promotion في المارغرين، في السمن، في la confiture، في كل حاجة، في ال gaufrette، في الطومبولا، les biscuits، يعني يديروا في كل حاجة يديروا promotion. نشري كل حاجة، نشري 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 حتى درت هكاك يعني حاجة كبيرة كما نقولوا. كل ما نستحق حاجة نروح نجبدها، يعني كيما دوكا راه قريب العيد ما خرج حتى نقضي للعيد، يعني رحت شفت واش كاين، واش عندي، واش ما عنديش. هذه شريتها يعني ما شاء الله، هاد الهريسه مليحة مليحة، ما حارة ما حلوة، يعني تجيكم بنينه خاصة في البنه. وشريت la confiture، يعني كيما قلت لكم هاد المربى promotion شريته بثمن جد جد يعني معقول، داروا promotion تاع المواد تاع الحلويات. انا شريت منهم، يعني عندي شحال من شريت منهم، درتهم هكا في من جهة كي نستحق حاجة. وانا la vanille نشريها هكا يعني بيدون كبير، parce que نستحق la vanille toujours، نستحق la vanille. شريت la margarine، شوية طماطم concentrée، شوية كيما نقول biscuits وال gaufrette والسمن. هادو جميع مشتريات، يعني كل حاجة شريتها وحدها ونلمها هكاك في بيت الخزين. كون نستحق يعني نستحقها نروح نجبدها، يعني كيما عندي حانوت في الدار. شريهم باثمان معقولة وما تحسيش بهم، خاصة اللي يديروا مصروف ديال السمانه ولا مصروف ديال الشهر. هذا البيت الخزين كي تجربيه يخرج عليك، يخرج عليك. شريت مربى تاع البرتقال، شريت مربى تاع المشماش، شريت هذا ال maïs، خاصة نحبوا نديرو هكاك des salades، نحبوا نخدمو بال maïs تلقاه واجد. وشريت هذيك noix de coco، شريتها بالميزان يعني ومليحه. noix de coco باش تشوفيها est-ce que مليحة ولا ماشي مليحة، ديريها في يدك، حكيها هكاك، اذا عندها يعني بقايا تاع الزيت يعني مليحة وجديدة، والريحه ديالها تاني. اما هادو ما en plastique نستحقهم هكا كي ندير هادوك les esquimaux مالحين، كنت présenter هم هذاك في هادوك les ramequins. و la levure، انا la levure chimique يعني خميره الحلويات نشريها هكا العلبة كبيرة تحكم لي بزاف بزاف. شريتها هادي normalement ب70,000، يعني promotion كما قلت لكم. كل حاجة شريتها وحدها كما نقولوا. يعني شفت بيت خزين، شفت هكاك الناس يهضروا عليه، قلت على لا لا ما نجربوش. كي تجربي حاجة تخرج عليك ديريها، اذا ما خرجت عليك ما ديريهاش. كي تدخلي الحانوت تلقاي des promotions ما تقدريش ما تشريش. ديري la liste ديالك المشتريات وتلقاي promotion في الخميره ولا في la confiture ولا في يعني خاصة المواد اللي نستعملهم في الحلويات، malgré ما شوفي la date de péremption يعني تاريخ انتهاء الصلاحية، كي هذيك التاريخ بعيدة اشريها، اذا كان تاريخ قريبه ما تشريهاش. حتى اذا كنت هذه هي المراة لازم تعرف تدبر يعني في مشترياتها، تعرف تصرف، تعرف toujours تدير مصروف هكاك احتياطي. وشريت تشينا كما قلت لكم البرتقال باثمان جد معقولة، خلاص يعني وقت البرتقال شريتو. درت هذوك les zestes d'orange نحبوه نديرو في البسبوسه، نديرو في الشربات، ونديروه تاني في les jus، في العسل نخدمو به. يعني انا نخدم بقشور البرتقال نستحقهم دائما، ودرت به عصير، يعني درت به البرتقال درت به عصير. اما هاد القشور خبيتهم في المجمد، ندير هكا des boîtes نخبيهم في المجمد، نستحقهم كي نستحقهم نجبدهم. درت شوية هكا كروتين في التنظيف، يعني اليوم شاق جدا والطويل والطويل. نظفت الثلاجة ديالي، حكمتها غسلتها من الداخل والخارج، و la plaque ديالي تانيك نحب هكاك. انا كل صباح نديرها هاد الغسيل، يعني نغسلها كيما نديرها الصابون، نرغويها ونغسلها هكاك باش نشوفها تبان لي. نظيفة. وصلت شوية للماعن تاع الصباح. انا كنوض بكري، نحب نوض بكري، نخلص شغلاتي بكري، وهذه هي يكون عندك وقت باش تخرجي، باه تقضي، باه حتى تقعدي مع هكاك راسك كما نقولوا، راسي وراسي. كما العادة يعني نغسلوا الماعن ديالنا. هذا هو روتين اليوم تاع كل امراة يعني في الدار، خاصة كي تحبي تنوضي بكري، تخلصي شغلاتك بكري وتشوفي واش ديري حاجة اخرى، يعني تقعدي تخرجي تقضي، يعني عندك يعني وقت وتفوتي نهار هكاك خفيف وظريف. ودرت شوية مشتريات، هاد الطماطم لقيتها طيبة وبسومه معقولة باه نديرها كطماطم مصبره، نديرها في les boîtes هكا في les gobelets ونخبيهم، يعني نربيها ونطيبها في شوية زيت وشوية ملح ونخبيها في les boîtes في الثلاجة، نستحقها يعني كي نحب نجبد الطماطم طازجه نجبدها. وهاد التشينا كما شفتوا في الاول فيديو درتها يعني des jus، درت سكرفجتها واحتفظت بالقشور ديالها، ودرت des jus تاع orange، des oranges تاع البرتقال. والحمص هذه العادة ديالي، ما نشمخو 12 ساعة هكاك ومن بعد نفورو، نطيبو يعني بالتفوار ونخبيه في les sacs de congélation، نديرو في المجمد. كل ما تحتاجي الحمص تلقاه واجد، ما تنسايش ما شمختيه ما والو، تستحقي تلقيه هكاك. تدبيره يعني مفيدة لك في المطبخ. كما نقولوا رانا في روتين يعني تنظيف يومي وروتين يومي، نوريكم شوية كما قلت لكم كل حاجة فيها مقتطفات، يعني نخبيه في les sacs de congélation يقعد هو هو، كي تستحقيه تلقاه واجد. خاصة هاد les sacs sont vraiment vraiment يعني تلقايهم في. ودرت شوية des beignets، كاش نهار partager معكم الوصفة، des beignets ناجحين منفخين و vraiment ما شاء الله. نعطيكم واحد l'astuce كيفاه السكر ديالو ما يطيرش في les beignets ديالكم. وانتقلنا الى العشاء كما قلت لكم مقتطفات فقط. درت لهم فول، يعني كما خلاص دوكا الفول قريب ينقطع، يعني درت لهم شوية تكتوكه ديال الفول، نحبها بزاف بزاف هذه التشكشوكه، حارة وبنينه وسخونه مع الحميص مع كسره هكاك طيبيها جديدة. تقول لكم واش نحكي لكم من البنه. يعني انا كي يكون عندي نهار طويل تاع التنظيف تاع نديرهم غير حاجة خفيفة للعشاء ولا الفطور هكاك باه نسلك، غير سلك برك. شوفوا هاد الحميص ديالي شويتو، درت فيديو قصير كيف تشوي الحميص ديالك باش يخرج لك بنين مع داك التشكشوكه ديال الفول مع الكسرة تاع الشعير. واش نحكي لكم البنه ما شاء الله حار وبنين. نقول لكم ما تنسونيش بالاشتراك في القناة، نخليكم على خير الى الفيديو المقبل باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.